مساء الخير من ال Forum de Beyrouth لتغطية مباشرة من LBCI لل Beirut Sports Festival يلي افتتح امبارح الامس، واليوم مكفيين معكم وبكره وبعد بكره. الى جانبي السيد عويدات من وزارة الشباب والرياضة. قد ايه مبسوطين بهذا الحدث الاهم والاكبر بلبنان؟ اكيد كل الناس مبسوطة، خاصة انه هيدا اول مهرجان للرياضة، اول مهرجان للرياضة بينعمل بلبنان، مهرجان بيروت للرياضة الاول. هيدا علامة مضيئة بهالظروف الصعبة، واللي قاموا فيه المبادرين لإله تقدموا على مغامرة. هي المغامرة أثبتت نجاحها. يعني أنا بحيي الصديق كريم العنديري اللي تعرفت عليه من خلال الرياضة، من خلال اتحاد الكباش، وهو دايما بينظم مناسبات من خلال مهرجانات الكباش اللي كان ينظمها. اليوم نحن عم نشوف هون في مهرجان فرح. هيدا المهرجان عم يشارك فيه من كل الفئات، من كل انواع الرياضات. الحمد لله انه كله جمهور امتلي القاعات، وهيدا ان شاء الله بنشوف بالمستقبل. شكرا شكرا. وكلمه لمنظم Beirut Sports Festival كريم عنتر. بدي ارجع جدد دعوتي لكل اللبنانيين اللي عم بيسمعونا من خلال LBC يزحفوا على مهرجان بيروت الرياضي الاول. كل دولار عم يندفع على الباب ما بيرجع للمنظمين، كل دولار بيرجع ريعه للرياضيين. المجموع نهار الاحد نعلن عنه رسميا، وبيكون دعم sponsorship للرياضة. انزلوا على ال Forum. شكرا لكن هيدا كانت الكلمة من Beirut Sports Festival. بندعي كل اللبنانيين يشجعوا الرياضة. العودة لاستديوهاتنا بيروت.